بتمنى لهم الخير بعيد الفطر والبركة والسلام وهداوة البال، وإن شاء الله هالبلاد بتصير أحسن من غير بلاد. وأنتم بخير، تنعاد عليكم بالصحة والسلامة. تحسن الأوضاع يعني لحد للعالم لحتى تقدر تعيش، تقدر تكفي حياتها. ونحن ببلد يعني بتعرف العالم عم يا دوب تدبر أكلها وشربها وهيك، بقول إنه الله يساعد العالم ويساعدنا معه يعني، بس إنه إن شاء الله بنتمنى إنه يكون في انفراجات وتتحسن البلد. وينعاد عليكم بالصحة والعافية إن شاء الله وعلى كل المسلمين. بس في ناس كتير معطرة، يعني الله يفرجها عليهم، شو بدنا نحكي؟ إن شاء الله خير. الحمد لله شهر مبارك، شهر رمضان، الحمد لله البيع منيح تمام الحمد لله رب العالمين. بتلاقي في فرق انه بخصوص فرق الدولار الليرة اللبنانية؟ هلا بالنسبة لفرق الليرة اللبنانية على الدولار كمان عم بيساوي مشكلة بالبيع، يعني بمشكلة مع المواطن، عم بصير غلا وفرق اسعار. والحمد لله يعني بس ماشي الحال. الدولار العالم تعودت عليه، والعالم كلها يعني صار عندها الدولار اهم من اللبناني، لانه اخف لبكه، لانه حمل الدولار صار اخف من حمل اللبناني. تحمل كمية مصاري كبيرة، ما بتدفعهم دولار كمية.